So. I've been working on myself. I really try my best to change. But something's in love fade. Rise and shine. Officially اليوم غادي نقادو الكوزينة وغادي نحيدو هاد الروينه، هادشي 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 وهادشي. الكوزينة حاليا ماشي غير مرونة، مغبره، مسخه، لحقاش guys بقيتو عاقلين في l'épisode الاولى الثلاجة ما كانتش راكبه، لحقاش هاد البلاصة كانت صغيرة على الثلاجه، فكان خاص يجي واحد السيد اللي يوسع هاد البلاصة ديال الثلاجة باش تقدر تدخل فيها، فخلى ليا guys vraiment بزاف ديال الغبرة وبزاف ديال الروينه. So to do list ديالنا guys ديال اليوم وهي نمشيو نتقداو المواد ديال التنظيف. ثاني حاجة نمشيو لايكيا ناخذوا شي حوايج خاصين الكوزينه. ما نكذبش عليكم guys، اكثر حاجة وليت كنكرهها وهي نمشي لايكيا، لحقاش صافي حفظتها وطلعت لي في راسي. ما كرهتش بحال هكا كون كان شي store اولا شي حاجة اللي يكون فيه كاع داكشي اللي يكون بحال هكا زوين. يا ربي يا ربي تكون هذه اخر مرة غادي نمشي لايكيا وغادي نرتاح مع راساتي. Let's go. معايا فاطمة زهره، غادي نمشيو guys دابا لايكيا، غادي ناخذ داكشي اللي خاصني. ما غاديش ناخذ صراحة بزاف، غناخذ غير des trucs ديال علاش بغيت نقول لك؟ اخر مرة ديتيني معاك ولا تلاقينا ولا صورنا مشينا لايكيا. هو. اقسم بالله انت كتستغليني، كديري معاك، كتخرجيني معاك بحال غرض. واحد ما كنخرج. كنكون في الطوموبيل مشيت تعرض عليا شي بليصه وتقولي يلاه اختي الحبيبه. حيت ما كنخرجش، انا راه كنعاني من هاد القضية و déjà قلتها لكم guys، قلت لكم انني انا ما كنخرجش، وما بين ال goals ديالي هاد العام هو انني نبدا نخرج. لكم فاطمة زهراء الانسانة الوحيدة اللي كتشدني، ما كتخلينيش نبقى غير جالسة وكنشري تخربيقوا في داكشي كامل. اول حاجة خصني ناخذ guys طارو ديال الزبل، حاشاكم. خاصني ناخذ ريعه ديال العطريه، هذا accessoires خفيف ديال الحمامات، ما غاديش ناخذ بزاف. خصني ناخذ شي لعيبة. الا كنتو باقيين كتعقلوا في الدار الاخرى كان عندي ديك الشبكة الكحله فين كنخلي الماعن يتسقطروا. دابا ما بغيتش نخلي شي شبكة، بغيت ناخذ غير شي حاجة بحال هكا simple فين نقدر نحط فيها الماعن على ما ينشفوا نرجعهم les placards وصافي، باش يبقى عندي داك l'espace خاوي. ما باغاش ندير الشبكة ديال الماعن. في داك ال vase صفر شحال زوين، it's so cute. ما عرفتش واش ناخذو ولا لا. ناخذو. خديت guys الطباصل المسعود اللي super cute، اللي شحال كيعجبوني الكوزينات بحال هكا اللي كيكونوا في الخشب. These are so cute، زوينين، ناخذهم. 99 درهم الواحد. الواحد ناخذ جوج، ندير فيه la glace، تجيو عندي تشربوا فيهم. كي دير كديري هنا حامضه. لا. والله الا شفتهم كيدار فيهم la glace. كيديروا فيه غير الحرام. الماء الحرام. شنو سميت الماء بالشلحه؟ Coupe à champagne زوين، انا نشرب فيه كوكا. شوفي ملحة، بزار، كمون، كمون، حميرة، القرفه، القرفه، سكينجبير، هذاك الصفر شنو هو؟ الخرقوم. خرقوم. هنايا تقدر دير شي ضامات ديال البنينه ولا داكشي، ديري غير داكشي اللي كتستعملي، خدي هادو كلهم. وهادو guys خديناهم على قبل الملحة والكمون. Officially دابا غادي نبداو the cleaning. It's haul time وغادي نوريكم داكشي اللي خديت باش نقيو الدنيا. So first thing first خدينا الجفايف. Next هذه لا علاقة ليها بال cleaning، هذه ديال البيض، كديروا فيها البيض وكتدخلوه للثلاجه. خديتها باش نبقى ندير فيها البيض and everything. Next بوج ديال الماعن وديال الحكان وداكشي، هادو لا علاقة ليهم بال cleaning، ولكن guys خديت شميعات يجوا فيهم 3 صغيورين، فيهم واحد الريحة زوينة بزاف، ديال جربتهم. مناشف فائقة الامتصاص متعددة الاستعمالات. الحمامات خدينا هاد الجوج، عرفتوهم اللي كتحطوهم بحال هكا وفاش كتوركوا على ديك اللعيبة وكيخرج الماء، كيخرج الماء بالنكهه ديال النكهة، كيخرج الماء فيه الصابون، خل منظف. شفت بزاف ديال الناس كيهضروا على هاد الخل اللي كي بحال هكا كي nettoyer، كتقدروا ديروه للحوايج، تقدروا ديروه للثلاجه، البوطه، داكشي كامل. لحظة ادراك انني وليت ام، وليت ميمه، وليت ميمه. Anyways كتنقيو به اللافابو، الكيسان، داكشي كامل، كينقيكم الدنيا مزيان وكيعقم. And it looks like this. Next خدينا هادو كديروا ليه. تشك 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 وكينيطوايي لكم البوطه. مرسومه هنا فيه بوطه، so كينيطوايي البوطه، وكتقدروا je pense تنيطواييو به حتى الثلاجه، الفورنو، اي حاجة بغيتو. هذا الجel كتنقيو به حتى هو لافابو، البوطه، اي حاجه. لحظة ادراك انني خديت بزاف ديال هادشي، ولكن ماشي مشكل، هادشي غادي ينفعني من هنا لقدام. انا اخر حاجة نقدر نندم عليها وهي المواد ديال التنظيف، بقاو لك ديما كتبقاي تستعمليهم حتى كيتسالاو، ما كيقداموا ما حتى شي حاجه. كل ما خديت منهم بزاف كل ما مزيان. Next خديت جافيل عادي، خديت صابون ديال الماعن، خديت هذا فيري. واخر حاجة واللي هي الحب ديال حياتي، الا بغيتو guys تعرفوا الريحة ديال داري، سيروا البيت وحلوا هذه بحال هكا وشموها وغتعرفوا ان الريحة ديال داري is this. انا ما كيخطانيش، غتشوفوني كنت كنستعملو في الدار الاخرى وفي الدار اللي قبل من الاخرى. المهم في اي بلاصة مشيت كناخذو، it's so good. هذا بحال سانيكروا، غير هو كديروا غير واحد شوية في الماء وكيعطيكم ريحه زوينة للدار. That's it guys، هادشي اللي خدينا باش نيطويو الدنيا كامله. فدابا غادي نبداو نيطويو ونقادو هادشي كامل. عندي ليلة وحده باش نيطويو ونستف الماعن ونقاد الكوزينة 100%، ليله. وهذه guys تقريبا ال5 قل قسمين بحال هكا كيف ما كتشوفوا هنايا. والجول ديالي ديال اليوم هو انني نسالي الكوزينة كامله، نيطويها، نرجع كلشي لبلاصتو، نمسح الثلاجه، نقي الثلاجه. ما غاديش نتقدى اليوم، غالبا غنتقدى غدا ولا بعد غدا، mais المهم نقي الثلاجه، نيطويها، نقي الفران، نيطويه. So يلا نبداو الخدمه. I've been working on myself. I really try my best to change, but something's in love right? Maybe we should stay in bed, pretend that everything's the same. Just a little play pretend, right? But baby, we're changing. We can't really help it. Guys، ما تخيلوش الريحة دابا اللي كدور هنا، كلشي نقي، كلشي زوين. هاد الجهة the same thing. شوفوا النقاوه، شوفوا النقاوه. من الصباح guys وانا كنفرك. هادي 8:30 وانا باقي يلاه ساليت. عرفتوا شنو هي 8:30 وانا باقي يلاه ساليت؟ خمال. فاش كنتفكر اللي باقي لي التستاف ديال الماعن كتجيني السخفه، لحقاش هادي هي اكثر حاجة صعيبه، ولكن ماشي مشكل guys. دابا غادي ندير لكم tour بحال هكا في الكوزينه، نوريكم المجوره and everything باش ندوزو للتستاف. So this guys is my kitchen، super cute، super clean. غنبداو بهاد الجهه، عاد غادي ندوزو لهنا. اول حاجة guys، عندنا هنا الفوق كاينين مجوره واللي نقيتهم حتى هما من الداخل. عندنا هاد المجر بحال هكا، هو الاول، كبير، كيجي like this. Next عندنا مجر واحد اخر هنا، هذا ما كيجيش كبير بزاف. ثالث مجر، ماشي مجر، هادو بلاكارات، ولكن كنقول لهم انا مجر، ما دوش عليا. mais المهم كندوزو لتحت. لتحت عندنا بحال الفوق بلاكار بحال هكا اللي vraiment كبير بزاف، غيبان لكم داكشي نقي وزويون. عندنا هنا بلاكار واحد اخر، غالبا هنا غادي نحط my cleaning products، نحط جافيل، داكشي ديال التصبين، داكشي ديال التجفاف، داكشي كامل cleaning products غادي تحطو تما. And then هنا عندي ماكينة ديال الصابون ديالي الكيوتي، شوفوا كي ممسوحه، شحال كتبري، شحال زوينه. وهنا guys عندنا الثلاجه. الا كنتو guys باقيين كتعقلوا، في l'épisode الاولى هاد البلاصة كان فيها مجر بحال هكا، ولكن تحيد لحقاش الثلاجة كبر من المجر اللي كان هنا، so حيدناه، والباب بدلناه ولا كيتحل من هاد الجهه. ف yeah guys، هذه هي الثلاجة ديالنا، نقيتها، حكيت داكشي كامل، it's all clean. باقا خاويه، باقي ما عمرتهاش. داكشي ديالي ديال les sauces وداكشي كامل اللي كان عندي خليته في الثلاجة ديال اختي على ما نقي الدار ونمشي نجيبو من عندها. Everything is clean and fresh، كلشي تنقى ولا كيبري ولا زويون. And then غادي ندوزو لهاد l'espace اللي عندنا هنايا ونوريكم اشنو كاين. وهذه هي الروينه اللي كتسنانا. هادشي تقريبا كامل ما عندي الكوزينه، خصنا دابا نستفوهم. So اول مجر عندنا هنا كيجي بحال هكا، هذا ديال المعالق، les fourchettes وداكشي كامل. Next one، هنا غادي نحط غالبا العطريه، لحقاش ما بقيتش باغا العطريه نحطها هنا. هنا بغيت نخليه space clean، بغيت نحط ال machine ديال القهوه، Thermomix، غتشوفوا داكشي كيفاش غنقادوه. So العطريه وداكشي كامل بغيت ندخلو هنا تقريبا حدا البلاصة فين كنطيب، so غتجيني easy. وثالث مجر عندنا هنا تقريبا غادي نحط papier cuisine، papier cuisson. Next عندنا الفران اللي حتى هو all clean، نقيتو قاديتو ولا على من زويناتو. اخر مجر عندنا وهو هذا، هو normalement كانوا فيه جوج طبقات، ولكن حيدت ديك اللعيبة من تما باش تجيني البوطه تما. فهنا غنحط قراعي ديال الماء ولا قراعي ديال الزيت اولا stock ديال زيت العود اولا المهم اي حاجه، اي قرعه غادي نديرها هنا. و bien sûr الخناشي ديال الكوزينة اللي حنا كاملين كنجمعوه. And then عندنا our clean space، كلشي نقي، كلشي زوين. هادي راه مسحتها بواحد ال produit، باقي خصني ندوز عليها مرة اخرى، ولكن غنخليه تيشد فيها مزيان. شتوها راه كتنقى vraiment مزيان. ما بين احسن les produits guys اللي جرب، هذا هو ال produit guys باش مسحت هادشي كامل. هذا نيت كانوا عندي فيه des taches هنايا كانوا مخسرينو، مسحتو بهذا and it's perfect. اي حاجة في الحياة كتمسحوها وكتحيد. انا كانوا عندي des taches في الحيط، هما باقي تقريبا هادو هنا، باقي ما مسحتهمش، mais المهم كانوا عندي بحال هاد les taches في الحيط تما وتما حدا الثلاجة فاش كانوا كيدخلوا لي داكشي والرحيل and everything. باقي غادي ندوز على هاد les taches اللي بحال هكا، ولكن المهم هو هذا باش كنمسح. ديروا لي screenshots الا بغيتو. قبل ما ندوزو نستفوا الماعن غندير لكم IKEA haul بحال هكا بالزربه، نوريكم دغيا داكشي اللي خديت. ما خديتش بزاف، هو صراحة خديت بزاف، mais المهم ما خديتش غير داكشي ديال الكوزينه، خديت des trucs بحال هكا simples صغيورين الا بغيت نزيدهم في البيوتا وفي داكشي كامل وحتى في الطواليت. اجي نوريكم دابا اشنو خديت من ايكيا. So اول حاجة خديتها guys وهي فويطات بحال هكا ديال الكوزينة اللي كنمسحوا بهم ايدينا، اللي كنعلقوهم في الفران. بحال دابا غسلتي الماعن بغيتي تنشفي ايديك، you can use this. فخديت فويطات كانوا فيهم اربعة ديال الفويطات صغيورين. Next، الكوزينة نيت خديت هادو اللي كتحطوا عليهم الا كانت عندكم شي حاجة سخونة ما بغيتوش تحطوها على الرخام ولا ما عرفتش شنو سميت هادشي اللي دايرين هنايا. المهم خديت جوج من هادو. Next، العطريه، خديت هاد القريعات بحال هكا صغيورين. انا déjà عندي قريعات ديال العطريه، ولكن تقريبا هادوك كانوا عندي شي عام ونص او اكثر وبداو كيتصداو من الجنب، فهادو غادي نديرهم في المجر، كيجيو زوينين بحال هكا. وخديت ثلاثة ديال les paquets، خديت هادي وهادي وحده اخرى ما عرفتش فين محطوطه، وكل وحده كيكونوا فيها اربعه، donc 4 4 8 12. خديت 12 قرعه ديال العطريه. Next، خديت هاد الحديدة بحال هكا اللي كتحطوها هكا وكتحطوا فيها الطباصل. انا déjà عندي وحده، زدت وحده اخرى باش نستف فيها الطباصل. خديت هاد القريعات كيجيو بحال هكا باش ندير فيهم الملحة والكمون. Next، خديت شميعه بحال هكا في البين. شوفوا القريعه ديالها guys شحال زويونه، نحطها في البيت اولا في اللي كان. خديت جوج ديال les rallonges لحقاش كنحتاجهم بزاف. Next، خديت هاد اللعيبات بحال هكا اللي كتلصقوهم في الحيط وكتعلقوا فيهم فوطه، كتعلقوا فيهم اي حاجه، peignoir، اللي كان، سواء كديرهم في الحمام. فكيكون paquet guys فيه ثلاثه، كتعلقوا فيهم داكشي فاش كتلصقوه مع الحيط. Next، خديت هاد الغرسه اللي cute، ما عرفتش فين غادي نديرها، واش نديرها في الكوزينة ولا في البيت ولا في الحمام، mais المهم كتجي غرسه بحال هكا فيها هاد الوريدات نازلين، وهذا هو الكاب ديالها. خديت شميعه وحده اخرى اللي حتى هي في ال pink. فهادو يتحطوا حدا بعضياتهم بحال هكا كيجيو زويونين، او كل وحده نحطها في بلاصة ماشي مشكل. So and finally. خديت طارو ديال الزبل حتى هو في البيج، في نفس la couleur ديال الكوزينه، and it's super cute. غيبان لكم ما عندوش الغطا ديالو، راه ما عرفتش فين محطوط، تنجبدو نوريه لكم. Next خديت جوج قراعي، هادو déjà ولفتوني كناخذهم، هادو غير ديال سباغيتي او tagliatelles، كديروا فيهم les pâtes، طحين، اي حاجة بغيتوها. فخديت جوج لحقاش déjà اصلا عندي بزاف، فهادو زدتهم. Next خديت علاقات البيت. انا déjà ما محتاجاش علاقات لحقاش العلاقات اللي كانوا عندي déjà كافييني، ولكن خديت علاقات اخرين in case خديت شي حاجة جديدة وبغيت فاش نعلقها، باش ما بقاش نمشي لايكيا شي مرة اخرى حتى تطلع لي هادشي في راسي. Next خديت this cutie، هذا كتحطوا عليه الماكلة ديالكم. كيف ما قلت لكم، انا ما بقيتش باغا الشبكة ديال الماعن، الشبكة فين نحط الماعن ونخليهم يتسقطروا. فخديت guys هادو، ما عرفتش واش عرفتوهم او لا، ولكن هادي غادي نقدر نحط فوق من الماعن يتسقطروا. Next خديت هذا الاختراع اللي وراتو ليا غير اختي، انا ما كنتش عارفاه، ولكن كيجي بحال هكا، كديروا الطحين او كاكاو او سكر glacé وكتبقاو توركونا، كتبقى طيح لكم ديك la poudre مغربله، quel que soit الطحين كنتو باغيين تغربلو، كيخرج داكشي مغربل وزوين بهادي. واخر حاجة خديناها للكوزينه واللي هي هاد الكيسان. غتقولي سناء déjà عندك؟ لا، كنا خدينا بحال هادو فاش تحولت لاول دار، و vraiment بقاو عندي منهم شي واحد اولا جوج، لحقاش vraiment دغيا كيتهرسوا، لحقاش الزاج ديالو رقيق بزاف فدغيا كيتهرس. فخديت pack واحد اخر ديال سته. ونسيت ما وريتكمش، هذه هي الغطايه ديال السطل ديال الزبل. شفتوا نفس la couleur ديال تما، ما دوش على داك الزبل اللي مليوح تما، ولكن راه it looks so cute. So that's it guys، هادشي اللي خديت الكوزينه. دابا غادي ندوزو للتستاف. ما عرفتش شحال في الساعه، ناري غادي نلقاها شي 9، غتجيني السخفه. هذه 9 اقسم، وانا قلت لكم غنسالي الكوزينة هاد الليله، وباقي لي التستاف ديال الماعن والتستاف ديال كلشي. ما كنظنش انني غادي نسالي هاد الليله، ولكن غنحاول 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 vraiment. So let's go back to work. It's the next day guys. كيف ما كتشوفوا، اول حاجة مشيت كنجري بدلت ضفاري، nails done، they are so cute. هادو هما اللي يصلحوا للرحيل حقاش قصيورين وصغيورين وزوينين. So هادو هما باش غادي نكملوا our moving out series اللي حبسنا فيها البارح في هاد الروين. انا عارفه قلت لكم ما غادي نعس نسالي الكوزينه، ولكن vraiment guys عييت بزاف. كانت وصلت تقريبا ديك 2:30 ديال الصباح، صافي كنت KO، ولكن درت a big improvement وهي عمرت les placards تقريبا كاملين. باقي ليا غير هادشي هنا، وباقي ليا البلاكار ديال الماكلة هو اللي نحط داكشي كامل اللي كان عندي في الدار الاخرى ديال الماكله، les pâtes، داكشي كامل غادي خصو يرجع للمجوره. So our to do list for today وهي نرجعوا داكشي ديال الماكلة للكوزينه، نيطوايي هاد البلاصه، نعاود نيطوايي الدنيا كامله. غادي نمشي نتقدى لحقاش الثلاجة خاويه، وغادي نمشي نجيب التقديه ديالي اللي خليت عند اختي في الثلاجة ديالها، لحقاش دابا finally خدمت لنا الثلاجه، ونستفوا التقديه ديالنا كاملة في الثلاجه. عرفتوا كم ديال الثلاجه؟ شحال من مرة قلتها، ولكن anyways. Grocery shopping haul. عرفت انا عيقت عليكم ب les hauls، ولكن ديما الفيديو ديال الكوزينة او ال épisode ديال الكوزينة كتكون بحال هكا طويله، كيكونوا فيها بزاف ديال les hauls، لحقاش الكوزينة فيها الماكله، فيها بزاف ديال القش. فالمهم غادي نزربوا دابا على هادشي اللي خديت، غير غادي نوريه لكم باش نوزو نستفوا، لحقاش vraiment guys عييت. تخيلوا انها العشرة وثلث، خرجت من الدار مع 7:30 وما دخلت حتى العشرة وثلث. ولكن قبل من هادشي كامل غنمشي نبدل حوايجي ونجي. So comfortable. دابا اجي نبداو. First thing first، خديت بزاف ديال les rangements اللي ما غاديش نوريهم لكم كاملين، ولكن المهم ديال الثلاجه، فاش نكون كنستف الثلاجة غادي يبانوا لكم، واصلا كتعرفوهم جداد ويلا شريتهم، لحقاش هادشي ما كانش عندي قبل. فخديت هاد الشبيكات ديال الخضرة، هاد les rangements، وخديت حتى هادو. خديت ثلاثة ديال البواطات، وثلاثة ديال البواطات وسط منهم جوج بواطات ندير فيهم الشعريه، العدس، اللوبيا، داكشي كامل يدار هنا. So first thing first، خديت هادي، ما عرفتش واش عرفتوها، ولكن اللي كتقدروا ليها وكتنزل لكم العطريه، كاين soit درتو فيها الملحة او البزار. It looks like this. بقاو ديروا ليها بحال هكا. هذه ديال العطريه، بيضات بلديين، الخيار، مطيشه، حليب، الكفتة والدجاج، اللحم، فريز، مشماش ناشف، تحميره، ليمون صغيور، tomates cerises، mélange ديال céréales، مطيشه ديال الحك، des cotons-tiges ديال الودني، blueberry، fromage، العدس، هاد الفول هذا ديال البيصاره، تشهيت ناكل البيصاره بزيت العود، ف persil، بصله حبوب، papier cuisson، Signal. خديت هاد ال moisturizer ديال نيفيا ديال كوكو، كاكاو ماشي كوكو، نور ديال الدجاج، نور ديال اللحم، هاد السكر vanillé، خميره ديال الحلوه، وهاد الكاكاو اللي كتزيدوه في كيكة وفي داكشي كامل، انا كيعجبني نزيدو مع la crème. واول مرة في حياتي غادي ناخذ كسكسو في التقديه، الحامض، البصله، البرقوق. Literally انا وليت مرة ديال الدار، تخيلوا وليت كنتقدى داكشي ديال العيالات ديال الدار. واه البزار، ولكن خديت هاد البزار اللي كيكون غليظ باش نديروه في هادي ونبقاو. قرعه هادي بغيت ندير فيها الزيت، كدير لها بشك وكيتكب الزيت من هنا، ف it's super cute. السكر، كينجبير، نور ديال البقر، ماشي البقر، البقري. وهنا خديت السفه باش نديرو ثاني السفه، لحقاش عندنا الكسكاس، واصلا عندي Thermomix نقدر نصوب فيها السفه. والله الا وليت انا مرة ديال الدار، قسما بالله العلي العظيم انا خاصني نتزوج. So يلا نقادو الثلاجه. And finally all done. Officially قادين الكوزينة ديالنا. غير هي دابا انا في ال mood ديال النعاس، ما غاديش ندير لكم tour دابا guys. I just removed my makeup. وعافاكم عافاكم ديروا راسكم ما كتشوفوش اللور، لحقاش جاية une vidéo spéciale على اللور، على هادشي كامل، على الحمام، على المهم راكم عارفين les épisodes اللي كيكونوا في moving out series. المهم راكم فهمتوني. I just removed my makeup، كنحس براسي دابا fresh، باغا غير نمشي نعس. وكي ديما كنحيد المكياج ديالي وكنغسل بال gel nettoyant ديال CeraVe. الا كنتو من الناس اللي vraiment قدام guys، هاد الجل كنت كنغسل به ملي كانت عندي، ملي يلاه بديت بيوتيوب. هذا بدا معايا يوتيوب. تخيلوا انني فاش كانت عندي 10 K بحال هكاك، même قل، كنت كنغسل به، ودابا guys قراب المليون و CeraVe still here. فهذا ما بين المحاربين القدامى ديالي، عاش معايا كاع les phases ديال حياتي. But anyways guys، مع التحوال والروينه وداكشي كامل اللي كتشوفوا، غير جالسة وكنجري. جوج حوايج اللي كنديرهم في ال skin care ديالي كامله: sunscreen، crème hydratante. مع الجري والروينه والتستاف ما عنديش الوقت باش نزيد شي étape وحده اخرى. Normalement مولفه كندير خمسة ستة ديال les étapes، sérums and everything، ولكن دابا guys اكتفيت ب crème hydratante، كنديرها الصباح، كنديرها في العشيه، ولا كنت غادي نخرج برا كندير sunscreen. وفي هاد la période guys I'm using هذا le nouveau crème gel crème hydratant for oily skin، البنات اللي la peau ديالهم mixte اولا غادا ال grasse. انا by the way guys la peau ديالي mixte، شحال هادي كانت ناشفه، mais دابا هاد la partie vraiment ناشفه، وهنا مزيته، هنا مزيته، هنا مزيته، خصوصا اللي كنت كندير ميك اب بنهار. ما نعاودش لكم، وجهي كيولي كيتعصر منه زيت العود. و this babe been a life saver. كنديرها في الصباح وفي العشيه. في الصباح كنديرها مع الميك اب، كتخلي ليا واحد ال matte finish، ما كتخليش لك وجهك كيبري بزاف، هي كتعطيك واحد ال shiny. look ديال وجهك كيبان hydraté، ما كيبانش ناشف، ولكن en même temps ما كتخليش يتزيت، ما كتخليش يخرج لك داك الزيت هنا and a lot of things، خصوصا انا هاد الايامات غير كنجري وغير كنتحرك وكندير مكياج تقريبا من الصباح، ما كنحيدو حتى الليل. دابا guys راه vraiment فات الحال بزاف ويلا حيدتو، ما غادي ندير حتى شي حاجة من غير هاد la crème hydratante تخلي لي guys وجهي so glowy. فالبنات اللي la peau ديالهم مزيته، عندكم تقولوا لا، انا اصلا la peau ديالي مزيته وهذه ما نحتاجش l'hydratation لحقاش la peau ديالي hydratée. لا، you need to hydrate your skin، especially في هاد la période البرد and a lot of things. واكثر حاجة زوينة فيها وهي la texture ديالها، الفرق ما بينها وما بين شي crème hydratante وحده اخرى وهي هاد la texture اللي كتكون légère، كتكون بحال الحليب، دغيا كي absorber ها وجهكم، يعني ما كتبقاش لكم بحال هكاك في وجهكم كتلصق. une fois كتحطوها كتشربها la peau وصافي، كتعطيكم واحد ال mat finish. فالبنات اللي كيعانيو من هاد القضية ديال ان وجههم كيبقى يتزيت بزاف، you will need. صباح، عشيه، ليل كتعطيكم l'hydratation اللي كيحتاجها الوجه ديالكم، كت réparer لكم la barrière cutanée et à base de 3 céramides essentielles، donc داكشي كامل اللي كيحتاج وجهك is in this. Okay، so that's it guys، ب étape وحده درناها وغادي نمشيو دغيا نعسو لحقاش guys فيا الموت ديال النعاس، واصلا déjà خصني نرتاح دابا مزيان باش غدا الصباح نديرو the ultimate dream kitchen tour، لحقاش finally guys قادينا الكوزينة ديالنا. I'm so happy guys، it turned out so cute. so نمشيو دابا نعسو ونتلاقاو الصباح. This guys is the final result. This is our cute Pinterest kitchen. اول حاجة guys غادي نبداو بها وهي الكريسيات هادو. bien sûr ما كانوش باقيين، يلاه خديتهم guys وخديتهم specially لهاد البلاصه، لحقاش كيف ما نتوما عارفين انا ما عنديش salle à manger في هاد الدار، لحقاش ما عنديش اصلا فين نديرها. donc احسن حاجة هنا غادي نطيب وندفع الماكلة ديالي باش ناكل هنا. فعندي هنا guys جوج كريسيات بحال هكا cute. by the way guys، فاش خديتهم كانوا الرجلين ديالهم طوال بزاف وكانوا كيجيوني عاليين بزاف وما كانش عجبني الشكل ديالهم، فنقصت لهم الرجلين ديالهم، فدابا ولاو كيجيوني perfect. الجلسة هنا كنجلس ناكل على خاطري. في الاول كنت فاش كنجلس فيهم كنبقى عالية بزاف الفوق وما كناكلش مرتاحه. la couleur ديالهم بيج وتوب باش مصوبين بوكلات. it's literally guys so beautiful. and then عندنا guys هنا table de travail ديالنا، هنا الفورنو ديالنا فين غادي نطيبو. زدت هنا وريدات غادي يبانوا لكم بداو كيموتوا واحد شويه، ولكن ما سخيتش نحيدهم. حطيت هنا vase، غنبقى كل مرة نشري وريدات ونحطهم فيه، لحقاش بحال هكا guys كيدير vibe زويون بزاف. فاش كنكون كنطيب كنشعل الشميعه وكنخلي وريدات تما، كيعطيني واحد ال vibe اللي زويون بزاف. ف guys هادي اللي خديت من ايكيا، حطيت فوق منها هنا vase ووريدات ديالها وحطيت هاد الشميعه فيها الريحة ديال عرق السوس. then غادي ندوزو لهاد البلاصة هنا. هنا بعدا عندنا الطارو ديال الزبر ديالنا، راه درت فيه الميكا ديالو and everything. هنا guys حطيت la machine à café ديالي نسبريسو، حطيت حداها هاد اللعيبة ديالها باش نبقى تجيني easy انني نصوب my morning coffee، and من غير هادشي كيجي بحال هكا super cute. and then guys حطيت هادو اللي كانوا عندي صراحة من الدار ليها هما وهادو. فحطيت هنا guys my favorite cups، هادو خديتهم من تركيا، خديت هذا من تركيا، هذا تا هو خديته من تركيا، super cute. شوفوا، حتى هذا خديته من تركيا وهذا عطاتو ليا ماما. ف yeah guys، then زدنا هنا الترموميكس ديالنا، حطيتها هنا perfect، كلشي م branché اللور، ما كيبانوش البريزات. كانت اهم حاجة عندي هو انه ما يبانوش البريزات، وما بانوش، جاو زوينين بحال هكا. عندي papier cuisine ديالي وهاد اللعيبة ديال البزار جاتني حتى هي في الخشب، خليتها هنا بحال هكا cute. هنا فين كنغسلوا المعينات ديالنا وكنجيو لهاد البلاصه، حطيت فيها vase وتا هو flowers، لحقاش guys ال vibe ديال هاد الدار عندنا كامل flowers، كاين الخضر، pink، everything. غتشوفوا في l'épisode الجاية داكشي كيفاش غيكون. ولكن guys هنا كنحط المعينات ديالي يتسقطروا، كما دابا غاسله كلشي، كلشي مقاد. ف yeah، اول مجر غادي نبداو به وهو هاد الفوقيني. هنا حطيت les pâtes ديالي، حطيت داكشي كامل ديال الماكله، كلشي، اي حاجة ديال الماكلة تخيلوها كلشي تحط هنا. انا حطيت les pâtes، الروز، الطحين، داكشي كامل، السكر واتاي. فوق ثاني guys عندنا الماكلة وعندي اللوبيا، العدس، داكشي كامل في البواطه ديالو، super clean. فهذا guys المجر الاول فيه غير داكشي ديال الماكله. المجر الثاني عندنا فيه حتى هو غير الكيسان. هاد البلاصة لتحت guys درت فيها غير الكيسان ديالي، والفوق حطيت ثاني كيسان، براد وهادوك ديال القهوة ديالي وشي قريعات تما حطيتهم الفوق. بلاكار الثالث او المجر الثالث كيف ما كنقول، حطيت انا guys الطبيصلات، وهادو هما اللي خديت من ايكيا اللي كنستف فيهم الطباصل. كيعجبني نحط الطبيصلات بحال هكا، ما كنبقاش الا بغيت نجبد شي طبسيل في شي couleur exacte خصني نبقى مضاربة معاه فاش كيكون شي فوق شي، فبحال هكا كتجيني so easy انني نهز اي طبسيل بغيت وكنرجعهم لبلاصتهم فاش كينشفوا. فوق ثاني عندنا الطبيصلات، جبيبينيات وداكشي كامل. next عندنا المجر اللي لتحت. التحت حتى هو كبير بحال الفوق. وهنا guys حاطه الماعن، المقالي، مولينكس، حاطه داكشي كامل هنايا. فاي حاجة ديال الماعن من داكشي اللي كبير حطيتهم هنايا وقدني جاني هو هذاك. بلاكار اللي تحت من البلاصة ديال الماعن حطيت فيها كاع داكشي ديال ال cleaning، باش كنغسل الماعن، باش كنصبن الحوايج، stock ديال دوك les éponges باش كنغسل الماعن، and all of my cleaning products كلهم تحطوا هنا، جفايف وداكشي باش كنمسح. فبحال تقولوا هاد المجير جمع ليا كاع داكشي اللي كنحتاجو الفوق. فاش كنسالي من شي زيف اولا شي حاجة كنخرج نشرو برا، une fois كينشف كنطويه وكنحطو هنا، and everything is well organized. الثلاجة guys هي قاديت everything، كلشي تحط في بلاصتو. هنا les sauces and everything، هنا تاني sauce tomate، fromage، الزبدة وداكشي كامل، والفوق تا هو فروماج، الزبده، داكشي مخلط، فكلشي محطوط كيف ما كان تقريبا في الدار الاخرى. هنا drinks، هنا عندي الخبز، هذا تيراميسو صوبتو خليتو في الثلاجه. هنا حطيت داكشي ديال الحليب والعواصر، وهنا guys عندي البيض، blueberries، strawberry، هنا tomates cerises، وهنا الليمون ديال العصير. كما كتشوفوا guys انا ما كناكلش الخضرة بزاف، فغالبا عندي غير مطيشه والخيار. وفي الفريغو ديالنا هنا غالبا الفوق عندي فروماج، هنا الوسط عندي ال saumon، كفته، داكشي كامل. وهذا التحتاني درت فيه غير الثلج، كنستوكي فيه غير الثلج باش الا بغيت الثلج اولا شي حاجة for iced coffee ولا عصير نجي كنهزو من هنا. ف guys هذا عامر vraiment بالثلج. وهنا في الارض as you see درت هاد الزريبيه بحال هكا، هادي هي اللي كانت عندي في الدخلة ديال الدار، في الدار لهيها جبتها هنا في الكوزينه، جات الشكل ديالها super cute، حتى هي كتماتشي لينا هاد اللعيبة اللي عندنا هنا. هاد المجر لتحت حاطه فيه الزيت، الماء، stock ديال داكشي كامل تحط تما حدا البوطه. فران المجر الاول عندي فيه المعالق، les fourchettes، داكشي كامل، الماس، كلشي هنا. المجر الثاني عندي فيه العطريات ستفات super cute، عجبوني هاد القريعات بحال هكا، العطريه، ضامات ديال البنه، هاد الخمارات، like everything guys تحط هنايا. اخر بلاكار صغيور عندي تما البصله والثومه، هنا داكشي باش كنحرك والمقاس تما، والميكات ديال الدجاج، papier cuisson، papier aluminium وداكشي كامل، الميكات ديال الزبل، وهادي باش كنهز داكشي سخون. That's it guys، this is our cute kitchen. هكا كنكونوا سالينا everything.